قولي لي فاش زايده. 1985. والناس ملي كانوا كيشرفوا فيك كنتي انت مخبيه. ما شاء الله. تبارك الله ما شاء الله، الله يحجبك. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد. ساري نشوفوا فيها الفيلا، الله يرضي عليك. جالسين معنا خواتاتي وهذاك الشيء، ما نقدرش يا الوالده. انا ورانا من برا، انا ورانا من برا، ورينا نشوفوا الفيلا من برا. هاي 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 هاي، تبارك الله وصل عندي. وهذه سيارتي. التحق ولا ما تصر انت من حقها، انت من حقها والله، انت من حقها بالله. السلام عليكم. هادو هما البنات تبارك الله، تيكونوا مأصلات وظريفات ومؤدبات تبارك الله ما شاء الله عليها، والحشمه والحياء ديال. امسحي الكاميرا اختي. ممسوحه مزيانه، غنشعل الضو دقيقه. لا مسحي الكاميرا اللي مضبه، مسحي لها الزنفاره ديالها مضبه. الامبراطور، شكرا في الامبراطور. هذاك الهدف ما قصفتو فيه تا جا خونا غوست. غوست قبيله مشيتي وخليتي السيد يحكم عليا. غوست كون كنتي هنا كاع ما نتحكم كاع والله كاع. مزيان. مزيان مزيان مزيان. ولا هكذا احسن؟ لا مزيان. قولي لي سماك الله. سعاد. انا الصراحه مرتبكه. لا طلعي على التليفون القنوفه ديالو، طلعيها شويه الفوق باش بحال هكا. هاكاك صافي صافي. قولي لي اسمك الله. سميتني سعاد. سعاد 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 سعاد، شحال في العمر ديالك؟ عمري 40. 40 عام تبارك الله. 40 عام؟ 40. اويلي عندك 40 عام؟ اه والله، وعندي ولد عمره 19 سنه. ما شاء الله تبارك الرحمن، لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله ودي أحمد. والله ما باينة فيك. قولي لي الشعر باينة ماشي ديالك؟ لا لا والله تا ديالي. قولي والله تا ديالي. اقسم بالله العظيم، و يعني والله تا ديالي الحمد لله. ماشي داك انا الصراحه ماشي داك ديكستونسيال ولا ديكستونس. انا كلشي الحمد لله، انا ما كنبغيش الحاجه اللي كتكون يعني فيك. انا اسمح لي الصراحه ما عرفتش نهضر دابا، تعبكت. اول مره الصراحه نطلع live. ما ترتبكي ما والو، الحمد لله جالسه بين اسرتك وبين عائلتك ونحن الحمد لله خوتك. مرحبا والف مرحبا بك. ميوزيك، شكرا خويا ميوزيك، تحيه لخويا ميوزيك. شكرا الناس كيقصفونا في الهدف، تحياتي لكم. شكرا خويا غوست، تحياتي. قولي لي اختي اسمك الله. سميتني سعاد. سعاد 40 عام ياك؟ رشيد المحبوب خويا تحياتي. سعاد 40 عام، فين ساكنه؟ ساكنه في العين في الامارات، انا وعائلتي من زمان وحنا هنا، يعني بابا من كان صغير وهو موجود في الامارات. العين الاماراتي. كاينه حدا الرحيم انتيا؟ والله ما عرفت الصراحه، انا ساكنه في العين، واحد البلاصه سميتها زاخر. سفيان الرحيمي تيلعب في العين اماراتي، ما كتعرفيش؟ كنعرفه يعني كشخص يعني كيلعب، ولكن ما عنديش مع الكره بزاف. لا عارفه بانه في الامارات. والله ما نعرف الصراحه. ويلي انا تبارك الله تما قريب يديروا لي تمثال سفيان الرحيمي في العين الامارات. على اي حال سعاد 40 عام في العين الاماراتي، 40 سنه، واخا انا 40 سنه والله ما نطيق راسي. لا لا مواليد 1985، وعندي ولدي ما شاء الله عمره 19 سنه في الجامعه. اوي اوي اويلي اويلي على 40 عام، راه ما مصدقش انا، ما بغاش تدخل لي الراس. 40 عام كيفاش هاد القضيه هادي؟ واش غلط ياك ما غالطين لك؟ لا لا، ما غالطينش عمري. انا ما شاء الله يعني كنبان صغر من عمري. يمكن لان الانسان لما كيكون قلبه نظيف وقلبه مزيان يعني كيظهر يعني الوجه ديالو. هذه اللي بغيت نقول لك، يعني ضروري غتكون واحد الانسانة من الداخل قلبك زوين. اكيد، الواحد لما كيكون قلبه مزيان اكيد كيعكس على الوجه ديالو. قولي لي فاش زايده؟ 1985. والناس ملي كانوا كيشرفوا فيك كنتي انت مخبيه. قول ما شاء الله. تبارك الله، ما شاء الله، الله يحجبك. قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، من شر حاسد اذا حسد. شكرا. انا رقيتك باش ما تقوليش راه شكرا. نضربك بالعين في حاجه. حنا الحمد لله عينينا زوينين. الله يطول قولي عمرك. لي شنو كدير في الحياة ديالك سعاد؟ أنا شريكة في شركة بيع الملابس الجاهزة، وعندي محل البيع ديال الملابس التقليدية واللباس ديال الإماراتي. ها هاد اللباس اللي لابسه كتبيعيه؟ أيوة، ولكن هذا ديال الدار، كاين أفخم. دابا هاد البدلة كاين هاد البدلة مثلا شحال دايرة مثلا؟ هذه ديال الدار كدير 300 درهم. مغربيه؟ لا، إماراتي، يعني درهم إماراتي. 300 درهم اماراتي، شحال مغربيه؟ شحال بالدرهم؟ والله انا الصراحة ما عارفاش، لان قلت لك انا ساكنة انا وعائلتي هنايا يعني من زمان، ومن زمان ما نزلتش المغرب. انا الوالد ديالي من كان صغير وهو هنا. ياك، الوالد ديالك اشنو كان كيدير الوالد ديالك تما؟ بابا خدام، كان عند الشيخ سلطان الله يرحمه. كان خدام عنده في القصر؟ ايوه، مراقب عمال. تبارك الله، الله يبارك. وباباك باقي في الحياه؟ ايوه، الله يطول عمره. الله يبارك في عمره. والوالده؟ الوالدة ربة بيت في الدار. مازال في الحياه؟ اي، مازال، الله يطول عمرها. الله يطول عمرهم يا ربي، يبارك في صحتهم يا ربي. آمين يا رب، آمين. قولي لي، راضين عليك ولا ما راضينش عليك؟ اكيد، انا يعني كيبغيوني لدرجة ما تصورهاش، يعني انا وولدي يعني معيشين واحد العيشه، الله يطول عمرهم. ساكنة معاهم في دار واحد؟ اه، ساكنين معاهم. وشحال بقيتي مزوجه انت؟ ما كملتش، في الاول شهرين ومشيت لدارنا، وبدا تيجيب عندنا الناس ويطلب ويرغب، ورجعت. ماما قالت لي، ماما مسكينه قلبها طيب بزاف، قالت لي رجعي لي، ورجعت. قال لي نتبدل، ما تبدلش، صافي ورجعت طلبت الطلاق، يعني 3 شهور. مالو، اش كان كيدير؟ كان كيشرب ولا؟ لا لا لا، ما كيشربش. اش كان كيسكر؟ لا لا. واش كان كي لا لا، يعني كان عصبي لدرجة يعني ما متخيلهاش، يعني غيور غيره مرضيه. يعني انا دايرة نقاب، يعني قال لي، انا كنت هكذا يعني ما دايرة حتى شي حاجه، قال لي بغيتك ديري الحجاب، قلت لي OK، موافقه، ماشي مشكل، مادام راجلي بغاني ندير الحجاب ماشي مشكل، درته. قال لي لا، بغيتك ديري النقاب، درته. ولكن رغم ذلك قال لك لا، قال لك يعني عيوني ملفته، خاصني ندرك حتى عيني. ولكن ماشي هو هذا المشكل، المشكل انه دابا باش كنرجعوا للدار، يعني كنطلعوا شي بلاصة وكيرجع هو للدار معصب. انا كنقول ليه مادام هكا صافي ما نطلعوش حسن. تيقول لك لما كنخرجوا يعني الناس كتجي عينيهم فينا يعني من غير قصد. هو كيقول لك لا، عينك ملفتين. كيفاش ملفتين؟ رغم ان يعني العباية واسعة والنقاب يعني، بس عيني اللي كيبانوا، وكيرجع للدار معصب، وداك الشيء ضربني. كيضربك؟ وعلاش كيضربك؟ قلت لك كيرجع معصب يعني وصافي هكاك، صافي انا مبغيتش نهضر في الموضوع. انت جالسة تحت شي بوله، راه مضبه عندك القضية، الا قدرتي تحولي من تما باش الصورة ديالك تكون اوضح، ولا مسحي الكاميرا ديالك مزيان، الكاميرا عندك مضبه. ما بغيتش، ما قدرتش. يلا مسحي على الكاميرا مقاده، مسحي ديك الثقبه الفوقانيه. دابا مزيان؟ دابا شبه مزيان، صافي مزيان، ماشي مشكل. قولي لي، ما مبلياش انت؟ لا، الحمد لله، لا، مستحيل. واخا، وكتصلي ولا ما كتصليش؟ الحمد لله. كتصلي، مزيان. قولي لي، الا احتاجيتك في هاد العباية اللي لابسه دابا انت، تصيفطي لي شي وحدات؟ اكيد، طبعا. كاينين فيهم les tailles كاملين؟ آه، ولكن كاين عندي افخم، ان شاء الله نرسل لك اللي محسن. الله يجازيك بخير، الله يكثر خير. نصيفط لك الوان. الحواله ودوزي لي المسائل. لا لا لا، ما يحتاج حتى شي حاجه. لا لا لا. ان شاء الله، بس ترسل لي العنوان. والله ما تخلصتي فيهم لا خديتهم من عندك. لا لا، ما تقولش هكذاك. انا والله ما شوفي، انا داير بحال هكا شتي. انا نقول لك واحد القضيه، دابا كنت في اسبانيا، كنت في برشلونة وفي فرنسا، ودخلت عند واحد المطعم، وتحية لهذا السيد هذا اللي كاين في برشلونه، عنده مطعم مغربي، هو ولد سيدي قاسم، والوالدة ديالو كتفرج فيه، تحية ليه من هذا المنبر. مسكين جا عندي، ملي دخلت انا ندير نضاضر وداك الشيء، ومع ذلك عرفني، وكليت وداك الشيء، خلصت، خرجت بحالي بحال عباد الله. المرة الجاية عاود رجعت ناكل عنده، هو يتبعني، قال لي: انت هو الفقيه؟ قلت له: هو هذا. قال لي: الله يجازيك بخير، عندي الام ديالي كتفرج فيك وعزيز عليها بزاف، بغيت نعيط لها appel vidéo ضرب تشوفك، ما تيقناش، بغيتها تشوفك وتسلم عليها. قلت لها: مرحبا. عيط لمو، سلمت عليها وداك الشيء. قالت لي امو: شوف، انا راضي عليك، الفقيه تهلا فيه، برعو شي عشاء مبرع وداك الشيء. دخل قاد داك الشيء وصايبو، قال لي: بسم الله. قلت له: والله ما خلصتو الا تبعني. انا داير بحال هكا، انا الحاجة لا ما خلصتهاش انا ما نبغيش. انا مثلا حيت انا واحد كيعرفني ولا انا معروف شوية ولا هذا، ما تنقولش على راسي معروف، ولكن تيعرفوك واحد شوية الناس، ونبغي نستغل ديك القضية كما كيديروا شي وحدين. لا، انا نخلصك نخلصك، جيت عندك المحل نخلصك. انت تبارك الله عليك، كديري كتخدمي هذا الشيء وكتقنيه، تستاهلي انك تاجري عليه، فهمتي؟ بكل بساطه، وندير لك اشهار، ماشي اشهار من عندي. شكرا شكرا. بالعكس، انا هكا داير، والناس اللي تلاقاو معايا في المطاعم في اسبانيا، في خيرونا وفي برشلونه، وما يقولوا لكم، وكنعطي، ما كنعطيش وما كنعطي. ومثلا قلتي لي مثلا عندك 50 اورو، انا كنعطي 70، 80 من عندي. لا لا لا. ديما كنزيدها، وكنقول هذه القضية هذه باش الناس هي تعرف. نمشي ندخل شي مطعم بلا ما تقول لي نخلص عليك ولا هاك فابور، لا، انا كنبغي ولد بلادي نشجعو، ماشي نطيح منه، ماشي نرجعوا اللور، لا، نشجعو. الا كنا فعلا خوت وكنحبوا بعضياتنا، غتخلص من عندي، صافي. هذا انا المبدا ديالي هو هذا، أنا عقلي اوروبي. ربي يخليك ويطول عمرك. ولهذا قلت ترسل انا قياسات. نصيفط لك القياس وكل شيء وتشوفي لي بحال يعني تقدري تصيفطهم لي لاوروبا. عندي تكاشط يعني فخمين، اشياء فخمه، ولا تبغي اشياء عادية simple؟ شوف، عندك الاشكال عندك؟ آه، عندي. صافي، تصيفطهم لي. عندي، OK. وقولي لي بالنسبة كتقدري تصيفطهم اوروبا؟ اه، عادي، ما عنديش مشكل. خلاص، وتا نتوما اللي بغات شي حاجة بحال هذا الشيء، البنات، دخلوا عندها، تابونوا عندها، ونشوف انا عندي. شوف، انا أنا معروف عليا هذا الشيء، ملي كيطلع شي مشروع صغير كنبغي نتهلا فيه، ونبغي الناس يفرحوا، نبغي الناس يدخلوا عندي ونبغي يخدموا. انا مع الناس نشجعهم. شكرا، ربي يخليك ويطول عمرك. على الرسول عليه. شكرا شكرا، ربي يخليك. بغا تقولي لي وقاطعتك. والله نسيت. نفسي. تلفت. واخا، قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ يكون من 40 ل 45. من 40. لان الصراحة انا هاد الفترة اللي فاتت كاملة ما كنتش كنفكر في الزواج، لان كنت يعني قلت خليني نكبر ولدي اول حاجة ومن بعد عاد نتفرغ ليا انا. ولكن حتى دابا ما شاء الله كيجيوني عروض زواج بزاف، ولكن كلهم صغار مني. كيجوك الصغار؟ اه، تيجوني صغار. هاكا. انا صغيره. انت وتتي كتباني صغيره، تتي ما فهمتش علاش كتباني صغيره. دابا مشكل، دابا 40 عام، 40 عام، ما عرفتش، نشوف، خاصك شي 40 عام يكون شوية تا هو يكون يعني يكون تا هو يكون كيبان. خلوق، يكون خلوق، انسان خلوق، ويكون مثقف، انيق. اما الشكل يكون يعني مقبول الشكل، انا ما كان. ما كنهتمش ليه بزاف، لان الشكل الانسان مسير فيه لا مخير. اما باقي الاشياء يعني يقدر يكتسبها بمجهوده الخاص وتطويره لذاته، مثلا يهتم بنفسه ويدير رياضه، يعني يكون انيق ويعرف يهضر، يعني اتيكيت، هادشي اللي كاين، وما يكونش يعني مبلي بشي حاجة خايبة ويصلي. هاكاك. وشكون اللي في هذه المواصفات وبغى؟ يكون يعني مقتدر ماديا، يعني ماشي شي حاجة بزاف، ولكن يكون يعني شخص، مثلا انا الحمد لله ما ناقصني حتى شي حاجه، يعني يكون هو احسن مني، افضل مني في الاخلاق، في كل شيء، فاهم عليا؟ يعني باش نقدروا نعيشوا وليداتنا يعني حياة كريمه. واخا. معنا سعاد، 40 عام، مزوجه مطلقه، ساكنة في العين الاماراتي، عندها وليد واحد. شحال في عمر الوليد تبارك الله؟ 19. شحال؟ 19. اه. اي ما شاء الله، انا قلت لك يعني تزوجت صغيره. اش ما عمر تزوجتي؟ خديت الباك وتزوجت. تزوجتي في البلاد ولا في الامارات؟ لا لا، تزوجت في ابو ظبي، مغربي. اه، مغربي، ما شاء الله، مزيان مزيان. واخا، اللي مهتم بها وعنده يكون عنده 40 عام، يعني اقل من 40 عام بلا ما تكتب. السيدة مهتمة ب 40 عام من فوق. اللي انا قلتها باش يعني تفاديا الاحراج. اه، الا كان عندك اقل من 40 عام بلا ما تكتب، بلا ما تحرج راسك وتحرجنا معاك انت. انسان خلوق، ما كيشربش، ما فهم عليا، يعني ما بغيتوش يكون يعني احسن مني في الاخلاق. ها يلا، اللي عنده 40 عام يكتب ليا. مقتدر ماديا، يعني يكون ميسور الحال. ها وانتيا واش اللي غتبعي راجلك ماشي هو غيتبعك؟ اه طبعا اكيد، لان احنا اصلا كنفكروا، بابا كيفكر، لان دابا ما شاء الله هو دار دابا راه عمره 65 عام، يعني نستقروا ان شاء الله في المغرب ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله باذن الله. واخا، اللي عنده 40 سنة الفوق، اللي عنده 40 سنة الفوق يكتب لي العمر ديالو باش نطلعوا. السيدة مهتمة بشي انسان من 40 سنة حتى لين قلتي؟ 45، من 40 45. من 40 ل 45 سنه. واخا، السلام عليكم. الو، السلام عليكم، اجي. انا منقذ. انا غادي نضرب لك الطر بلاتي بلاتي اخويا، عا هبط، الله يرحم والديك هبط، ما ندير لك ما هبط اخويا، الله يرحم والديك. شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ كتقلب على شي ولد الناس ما بين 40 سنة والفوق. طلع اخويا مهتم، تفضل السي حسام. السلام عليكم. سيدي الاخت. السلام عليكم. تحياتي للحضور كامل. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. دير اخو الكاميرا ديالك. سي الفقيه، ما مولفش ندير الكاميرا. تحياتي لك سي الفقيه، تحياتي الاخت. تحياتي اخويا، قول لي. تحياتي شحال للحضور كامل. عمري 41. 41 سنه، فين ساكن؟ Oui. فرنسا. فرنسا. وشنو تدير في الحياه؟ كندير carrosserie، كندير صباغه الطوموبيلات. اختي طلعي التليفون شوية عند وجهك، طلعي التليفون عند وجهك، هزي القنوفه ديالك. لا هاكا صافي مخير. لا، حطي التليفون، تبقايش هزه في يدك، حطي هزي تحكي شويه. ما عنديش فين نحطها. لا. حتى انا ما عنديش فين نحطها. انت كنتي حاطاه، هزي لي قنوفته، هزي هاكا. قولي لي قولي لي اخويا، انت مهتم بهاد السيده؟ Si مهتم بها، بين انسانه محافظة والله عمرها دار، بنت اصول، مربيه احسن تربيه، غير من وجهها باين. شكرا لك. ما شاء الله عليها صراحه. واخا، قول لي، انت فايت مزوج؟ فايت مزوج ومطلق، 10 سنين ديال الزواج وما عنديش الدراري. ما كتولدش ولا؟ لا، المراة ما كانتش كتولد. جابش راسي. ما عندكش اخويا ال réseau، الا غتحول من تما احسن. ما عندكش ال réseau. امين خويا امين الغزال، تحياتي امين ناس كندا. تحية خويا امين. تحول اخويا من بلاصه، تحول من بلاصه، تحول من بلاصه. دابا مزيان، دابا مزيان، دابا مزيان. صافي. انت ما لابس سروال ولا؟ نعم. انت واش ما لابس سروال؟ لا، انا في الدار. ما لابس سروال؟ لا، لابس حوايجي، لابس حوايجي للدار. اش لابس؟ بان لي ركابك عرياني، ياك ما لابس الشورت؟ لا، ما بينتش ركابي، بينت غير. وانت راه شفت ركابك، تا الله يعطيني العمى تا شفت ركابك عرياني. واش تنكرني انا؟ دا جلس. الشورت، غير الشورت الفخي. ايوا هو لبس الشورت، لبس سروالك اصاحبي، تا انت بانوا لي رجليك تما. قول لي اشنو تدير في الخدمة ديالك؟ شنو تخدم؟ كندير الصباغه ديال الطوموبيلات، كندير carrosserie générale. هاد الخدمة خدمتها في المغرب وخدمتها هنا في فرنسا. مزيان مزيان. وقول لي انت ما مبليش؟ كنكمل كارو مرة مره، ما نقدر نحيدو، ما اما شي حاجة واحدة اخرى ما. تفضل هضر مع السيده، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام اختي سعاد، سعاد ياك؟ متشرفين، وصراحة مهتم بك، ما شاء الله عليك. مفوتين انا وياك غير بعام، ما بيناش فيك كما قال سي الفقيه، ما بيناش فيك l'âge. شكرا. وتقدري تجي تعيشي هنا في فرنسا؟ والله ما عرفت الصراحه، انا الصراحة ما نقدرش نفرق ولدي. ماشي مشكل، يعيش معاك، مرحبا به. ربي يخليك، لاني انا بالنسبة له يعني الام والاب، يعني انا هي اللي مسؤولة عليه في كل شيء، لانه هو عايش ولكن تيحمل فقط الاسم ديالو، اما المسؤولية انا تحملتها من صغره. سي والله يكبروا في عزك. لا انا يعني الاولاد ما عنديش مشكل في الاولاد، انا عزازين عليا الدراري الصغار. لا هو عمره تبارك ما الله دار 19، دار 19. oui انا سمعت من الاول حتى الاخر، دار 19 عام، راه تبارك الله ولا راجل. ايوا ما شاء يعني الله. ما غيديرونجيناش، الا بغى يجي معاك يكمل قريته هنا مرحبا به. المغرب كاملين كنحلموا نرجعوا لبلادنا، انا ما تنفكرش نرجع دابا حتى 2030 ولا 2031 عاد نرجع. عندك وليدات؟ لا، ما عنديش. اصلك منين؟ اصلي من شفشاون وكبرت في الرباط. ما شاء الله. الله يحفظك. قولي لي، عجبك السيد ولا ما عجبكش؟ والله كيبان فيه ما شاء الله عليه مخلق. الله يكبر. دابا بان لي ولد الناس، مرضي الوالدين، بان لي ظريف صراحه. الحمد لله السي الفقيه. صراحة تواتيتوا مع بعضياتكم، خاصنا عاشي تزغريته. يعني انت تقدر تعيشني العيشة اللي انا عايشاها؟ لان انا ما عرفتش العيشة كيفاش انت عايشه. اش من عيشه العيش عايشه؟ الكريم. اش من عيشه عايشه انت؟ يعني عايشه في فيلا، عندي سيارتي. علاش؟ السيارة في اوروبا ماشي مشكل. الدار بلاتي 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 اخو بلاتي. عايشه في فيلا، تا خصو يعيشك في فيلا ولا؟ يعني باش نعيش، يعني نعيش في المستوى اللي انا عايشه فيه، بس ما نحسش يعني بالفرق، ولا ما عرفتش انا الصراحه. خاصو يشري فيلا هو. ما عرفتش، يعني يكون انا وهو في نفس المستوى ولا شنو رايك انت؟ ما عرفتش انا. دابا واش زعما هو ما شاء الله عليه شخص ما ناقصو حتى شي حاجه، يعني مؤدب خلوق، يعني اهم شيء يعني ماشي مهم فيلا، لان طبعا يعني فرنسا اكيد يكون هذا الشيء صعيب، ولكن يعني عيشني حياة كريمه، يعني ما يكون ناقصني حتى شي حاجه، لاني انا ما بغيتش نخدم، انا بغيت انا ما نبقى بغيتش المراة تخدم. انا في طلاقي كانت الخدمة من ضمن الاسباب باش طلقنا. انا ضد المراة تخدم، المراة خصها تقابل دارها وتقابل وليداتها. طبعا. oui. قول لي يا خويا، قول لي. لا مسلك. انت خدام هاد الخدمة راسك ولا خدام مع شي شركه؟ خدام راسي، خدام راسي وكندير طاكسي في ال week-end. طاكسي في ال week-end. آه. قول لي الامور عندك ميسره؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد، ماشي لاباس عليا ماشي، ولكن الحمد لله. واخا. راك عارف ال domaine نسول ديالي. نسول سؤال الاخت سعاد، تقريبا شحال كتقام عليك راسك بالشهر تقريبا؟ والله انا ما عرفتش، ماشي على قضية ان تقام، لان مثلا دراسة ولدي غادي تكلف، صح ولا لا؟ ماشي انا ماشي انسانه ماديه، لان كي كتبوا هبطها هبطها، انا انسانه ماشي ماديه. انا بغيت يعني باش حتى ولدي يقرا. يعني انا دابا ما خدامه، يعني عندي خدمتي. فوضوي، شكرا فيها. من حقي يعني نعيش في نفس المستوى، وولدي غادي يقرا، راه دابا عنده جامعه. بلاتي نشوفوا العريس راه هرب. العريس وترجع، ارجع ارجع، ارجع ولا ارجع. لطيف لطيف لطيف، هرب. الناس كيقولوا هبطها، يعني اعتقد هذا الشيء هذا من حقي ولا لا؟ العريس هرب، والله تهرب بالله. هذا الشيء ماشي من حقي؟ من حقك، من حقك، ماشي من حقك، من حقك حقك. ولكن واش يقدر على مسؤوليتي مثلا يقري لي ولدي؟ الناس كيقولوا يعني هبطها هبطها، يعني نحنا نتكلم بالمنطق والعقلانيه، يعني واش هو يقدر يعني يعيشني في العيشة اللي ماشي اللي انا فيها، مثلا فيلا ولا سيارة بحال اللي عندي، لا، ولكن الانسان يعيشك عيشه يعني كريمة وولدي يقرا، هذا الشيء هذا اللي عندي انا مهم. ودابا انت قلتي لي الفيلا ويهرب، علاش داك الفيلا؟ لا، انا ما قلتش لك بغيت انا فيلا، انا قلت لك كيعيشني نفس المستوى اللي انا عايشه فيه. دابا انت ساكنة في فيلا؟ نعم. شحال فيها متر؟ ما عرفتش، دقيقة نخرجك من برا تشوفها. يلا شو خلينا نشوفوا سالينا شوي في الفيلا. لا لا، ما نقدرش. كيفاش ما تقدري؟ لا لا، كاينين الدار، ما نقدرش. ما انت ما تمشيش الدار، شريها البلاصة فين كاينه انت، كاين شي دار راه كاينه عاد بوحدك. سالينا نشوفوا شوية الفيلا، الله يرضي عليك. جالسين معنا خواتاتي وهذاك الشيء، ما نقدرش يا الوالده. انا ورانا من برا، انا ورانا من برا، ورينا نشوفوا الفيلا من برا. هاي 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 هاي، تبارك الله وصل عندي. وهذه سيارتي. التحق ولا ما تصر، انت من حقها، انت من حقها، والله انت من حقها بالله، ترى والله انت من حقها. ويلي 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 ويلي، انا نكون ساكن هنايا، انا نكون دريه ونكون ساكن هنا. ويلي ويلي، لطيفه. وهذه السيارة، تقول ماشي السيارة، شنو سيارتي. سيري طلعي ليها باش نشوفوا، سيري طلعي ليها الله يرضي عليك. لطيفة لطيفة، والله تعدى الحق بالله، انت والله تا من حقها بالله. الخوت وقاص احسن من الكذاب. واش اللي عايش في هاد الخيرات هادي، واش اللي عايشه في هاد الخيرات، تبارك الله، الكاتكاتو والفيلا، او تمشي عند شي واحد تولي تشحت. اسمح لي اسمح لي، كل واحد كيعيش في واحد المستوى. شو السيارة كي دايره، شو الفيلا كي دايره، شو الحياة كي دايره. هادي toute option. شحال ضربات kilométrage؟ شحال ضربات kilométrage؟ ما تنسمعوش، ما تنسمعوش. كتسمعيني ياك؟ دابا مزيان. القطيطات تيسلموا عليك. اوه ما شاء الله، شو السيدة راه عايشه classe السي، راه من حقها تبورد السي، راه من حقها تبورد السي. ولكن هاد الناس ديال الفيلات راه ما كيصيفطوش السبوعه في تيك توك، ما كتصيفطيش السبوعه انت. لا لا، انا ما عمري دخلت يعني في. انا تفرجت فيك شي مرات قلال. وغتصيفطي لينا السبع ديالي. ان شاء الله. نسال ولا ما نسالش؟ سهل طبعا. شوفي انا السبع ديالي هو ان شاء الله باذن الله غادي نسالي من العمره، غادي نجي ندوز ناكل كاسكروت تما في ديك الفيلا. ان شاء الله، مرحبا بك والله، مرحبا بك. ولكن انا ما شاء الله عليا، انا كنعرف نطيب ما شاء الله، طباخه ماهره، اللي بغيتيها نطيب والله. اش كطيبي؟ كنطيب كل شيء اللي بغيتي. شوفي، انا ما باغي والو، انا شوف باغي نجي، باغي ناكل على الزعلوك. لا لا لا، طبعا نديروا لك حنايا يعني ما شاء الله احسن الاكلات. انا الصراحة متوتره. الزعلوك الزعلوك والشكشوكه. لا لا، ندير لك ان شاء الله. انا ما شاء الله كنعرف نطبخ يعني من جميع المطابخ العالميه، اي شيء اشتهيتي وبغيتي تاكله مرحبا. او كطيبي ماكله عالميه؟ طبعا، يعني هذه هوايتي من هواياتي الطبخ. مثلا شنو هو الطبخ اللي كطيبي مثلا؟ كنطيب كل شيء اللي جا على بالك تنطيبه، كل مرة كندير لهم شهيوه. كطيبي دجاج محمر؟ محمر، اللي بغيتي اللي بغيتي، كل شيء كل شيء. بسطيله ديال الحوت؟ كل شيء كل شيء كل شيء اللي بغيتي. الله، وحتى انا لا. هذه هواية عندي. ها؟ هواية ديالي. واش نقول لك، هذا الراجل عندك كيفاش تفرط فيك بهذه الطريقه؟ لا، انا اللي طلبت الطلاق لان الشخص غير مناسب. انا قلت لك شنو الاسباب. قولي لي انت شنو المستوى الدراسي ديالك؟ بكالوريوس ادارة اعمال. قريتيها في الامارات؟ الامارات، جامعه ابو ظبي. مزيان، تبارك الله تبارك الله. والبنية ديالك كتقرا مزيان؟ الوليد ما شاء الله. الوليد كيقرا مزيان؟ ما شاء الله عليه، تيجي من الاوائل. اقسم بالله الا هذه، اقسم بالله، من حلفكم بالله، والله تخصك حكيمي، قسما بالله خاصة اشرف حكيمي. باش نكونوا واضحين، السيدة راه كتعيش في ال haut niveau، كتلعب في ال haut niveau، ماشي نبقاو ثاني نهبطوا بمسائل. السيدة راه عندها خصها حكيمي. باش نكونوا واضحين، اشرف حكيمي هو تبارك الله عليه، لاباس عليه وعنده الفيلا وعنده كل شيء. ايه، هو الصراحة خصك تفريها مع خاصك تفريها مع مو النهار الاول، حيت هي محيده ليه الفلوس. النهار من الاول يموت الموت، تقول لها خالتي بغيتي نبقى معاك مزيان، اعطي الولد الفلوس في يدي باش ومن الاول كتبي كل شيء في سميتك، راه يديرك ها يديرك بحال التونسيه. لا لا، ماشي لهاد الدرجه. انا بغيت غير نعيش انا يعني عيشه تكون كريمه، باش وليداتنا حتى هما يعيشوا في واحد المستوى مزيان، ما ينقصهم حتى شي حاجه، وولدي يقرا، وحتى انا نكون يعني مزيانه. صافي، هادشي اللي بغيت. شوفي، حكيمي غتفحري، غيكون فحران بزاف انه انسانه في مستوى. دابا دخلنا عليك بالله، اش جاب هذيك اللي كانت مزوج بها حكيمي لهاد تبارك الله، لهاد تبارك الله، لهاد الانسانة تبارك الله الراقيه، مستوى عالي، الكلام تبارك الله، مؤدبه، مصوابه، زينه، ما فهمت يتعيب. يعني اش جاب شي تبارك الله لعاب ديال كره القدم تبارك الله كبير، ولا زياش، داك زياش عيط يدور داك هولندا، ما الفرقة مازال ما لقاهاش، مازال ما لقى تقيم مع نادي، عاد يدور مشطون. داك زياش عا مشطون، عا يدور عا مشطون، مرة مرة يدير عود السنان في فمو، يبقى عي مشطون. اذا هذاك السيد يعني يا حكيم يا زياش، هادو جوج عندهم الفيلا غيعيشوك مزيان. انا هادشي اللي نضمن لك. ان شاء الله. هذا شامخ ساكن في الامارات. انت بغيت تاخذي اماراتي؟ انا خطبوني قلت لك بزاف الاماراتيين. انا صراحة كنفضل يكون ولد بلاد، والاماراتيين ماشي نقص فيهم ما شاء الله، والنعم فيهم اللي خطبوني كلهم يعني. راه سبق لك دابا، سبق لك المار، صيفط لك حوته. انا صحاباتي اماراتيات والنعم فيهم، وكيخطبوني قلت لك ناس مزيانين، ولكن كلهم كيكونوا صغر مني، وانا الصراحة كنفضل لو كان مغربي يكون افضل. لان الوالد قلت لك بغى يمشي يستقر في المغرب، فكنفضلوا ان شاء الله نستقر في المغرب باذن الله. والذين كفروا من صباح هنا جالسين كنشحتوا، ما لاحش يا ورده او جاو لاح لك تيحوته، راه باغي شي باغي واقيلا يخطب. اش نديروا معاه؟ ما نعرفش الصراحه. باغا مغربي انتيا؟ افضل احسن، لان قلت لك انا الوالد والاهل بغاو يمشيو ان شاء الله يستقروا في المغرب. قال لك الله يرزقك بولد الحلال اللي يستاهلك، هو دعا معك. شكرا شكرا. هذا من خيرة الاصدقاء، انسان طيب ما شاء الله. واخا نعاودوا النداء. معنا سعاد عندها 40 عام، ساكنة في الامارات. شفتوا تبارك الله الخيرات اللي عايشه فيها. باغا شي راجل تكون حتى هو عنده الفيلا، ومهم ها هو دا عنده الفيلا. السلام عليكم. سلام السي الفقيه. خويا، عندك الفيلا ياك؟ اش من فيلا يا الفقيه؟ انت هو الفيلا، انت هو القصر، انت هو كل شيء يا السي الفقيه. الله يحفظ، الله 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 الله. ما عرفتي شحال من عام اخويا وانا تابعك اصاحبي. الله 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 الله. سيد الحاج، كي داير؟ بخير؟ الله ينورك. انا حجيت، شوف انا حجيت. وخبرتي علينا، خبرتي علينا سيد الحاج. 1995. واش شتي انت مازال دري صغيور وحنا كنكبروا بك في السعوديه. انا كنت شي سلمان ولدو محمد راه كيدور بيناتنا في الرياض كي الوليد الصغيور. الله الله. واش شتي انت هو العز، انت هو الفيلا، انت هو القصر، انت هو الدنيا كلها. الله. انا شي دابا والله لا عيني دمعوا اللي طلعت معاك. الله. اقسم بالله يا معاذ يا خويا، ما نقولكش ولدي، اما غنقول لك صاحبي عزيزي عشيري نتايا. الله يحفظك، الله يحفظك. قول لي انت باغا تزوج ياك؟ اخويا باغي نتزوج، اما انت ما خليتي لنا لا زواج لا والو. ودير الكاميرا، دير الكاميرا. ايوا عين اخويا، عين عين. فين ساكن نتايا؟ انا في تونس اخويا. انت تونسي؟ اه مغربي، اش من تونسي يا صاحبي. اه مغربي ساكن في تونس. انا مغربي ناظوري ريفي. الله. كابر في مكناس. الله. واش تي انا ما باغي لا زواج لا والو، شتي ملي طلعتيني معاك هذه هي التزويجه ديالي انا. ايوا هاد السيدة راه غينوض فيها الربيع. ايوا هاد البنية ما شاء الله عليها طيبه. الصباح هي كتسنى، واش حنا غنبقاو راه السيدة خصنا نزوجوها. ايوا خويا مرحبا، علاش لا؟ يلا دير الكاميرا ديالك. ايوا كيفاش غنديروا لهاد الكاميرا هاي؟ انا صيفطتك، تفضل. اه يا السي الفقيه. الله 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 على سيد الحاج، كي داير؟ بخير؟ والله عرفتي انا فوقاش حجيت؟ انا حجيت في 1995. الله اكبر. والميمه في ظهري. ما شاء الرحمن. من طواف القدوم لطواف الوداع. الله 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 الله، هنيئا لك والله الا. وشوف ومشينا لمينن، مينن ديك الساعة مازال بالخيم، وبيني وبينها غير القماش. هي مسكينه حدا، هي دابا راه مات الله يرحمها، بيني وبينها غير القماش. امي انت واش خاصك شي حاجه؟ تقول لي لا وليدي راني بخير، وكنمد لها الكاطو من تحت الخيمه. الله الله. وسير الله ينورك السي معاذ. الله يطول عمرك، قول وما لي. باغي لا زواج لا والو، غير ملي طلعت معاك انا يدي الدنيا كلها عندي. الله يحفظك، الله يكبر. قول لي انت في تونس؟ انا في تونس اخويا، في العاصمه. ان شاء الله. قول لي باغي نزور تونس، كي دايرة؟ ويا ودي غير اجي اجي، تونس زوينة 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 بزاف. انت في تونس العاصمه؟ في العاصمه. انا gérant تاع restaurant كبير هنا. قالوا لي كاين شي بحر تما زوين. وغنديك الجربه، جربه احسن ما كاين. والله تا غندير لك abonner وغنهبط تما غنعيطك، عندك طفي عليا التليفون. والله شوف دير لي abonner عندي وانا صيفط لك الواتساب ديالي. عندك طفي عليا التليفون. والله يا ودي واش كاين شي واحد انت يقدر يطفي عليك التليفون؟ انت بعدا واش الله انت ما عرفتش راسك انت شنو، انت راك عزيز. شتي شنو نقول لك؟ واحد الحاجه، خلينا من الزواج، خلينا من كل شيء، غنعطيك واحد الكلمة زويونه. داك الخير اللي كدير في حياتك انت، قسما بالله الى الجنة كتسناك ان شاء الله بحول الله. يا رب يا رب يا رب، الله يتقبل يا رب. سبحان الله، الله يكبر بك اخويا معاذ. الله يحفظك اخويا، شكرا شكرا شكرا. ما شاء الله عليك. شكرا اخويا، الله وهاد يطول عمرك. البنيه هذه ربي ينورك يا بنتي. انا عشت هذاك الخير، هذاك الخير اللي عايشه انت في الامارات، انا عشته ça fait longtemps بنتي. ربي يرزقك ان شاء الله. ابغى نسالك سؤال، شوفي. تفضل. الراجل ماهوش سياره، ماهوش فيلا، ماهوش فلوس. شوفي، الراجل هو اللي يحضنك ويحطك فوق راسه، هذاك هو الراجل. شوفي يا اختي، عمرك لا تسالي تقولي باش يعيشني ال niveau ديال دارنا. لا، انا ولا ما niveau فهمتيش دار. علاش انا على وديت حتى ولدي باش يكمل قرايته، هادشي علاش. وغير سمعي، راه تلقاي راجل ياخذ غير ما نعرف، نقولوا حنا نقولوا 500 درهم مثلا في الشهر، راه يوكلوا ويشربوا. نكلف عليه. ما افهميني. غاديش نزيدو فوق طاقته. يا اختي، الله يسهل امرك، الله يسهل. آمين انا يا شوفي، نقول لك واحد الحاجه: اول ما خرجت اللكزس ركبتها، اول ما خرجت اللاند كروزر ركبتها. انا غنهضر لك في واحد ال niveau اللي لا، ما هو كبير. كيدومش، ممكن اليوم تكون غني، غدا تكون فقير. يعطيك الصحه. الغنى غنى الروح وغنى النفس اختي. اكيد صح، خاص وانا يكون نقول لك رجل السي بمعنى فرحتي الكلمه. فرحتي هو هذا السي معاذ، هذا الغزال، هذا ال beau gosse، هذا النور، هذا راه نور على نور. الله الشيء هذا مشرف المغاربة في العالم كامل، ماشي غير هنا. الله يحفظك اخويا، الله يكبر. ها معاذ، غتزوجني ولا ما تزوجنيش؟ هو انت ما باغيتش تاكوت انت. وطلقت، انا تونسية صاحبي، ما لقيتها ما كتولدش، تفارقنا. وانت علاش ما تزوج عليها من الاول؟ واخويا بغيت مغربيه، ما لقيناش هاد المغربية اللي غتفهمنا. ودابا عا فهمني، التونسية خديتيها حتى تزوجتي، عاد ما عرفتهاش ما كتولدش، علاش ما لا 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 لا، والله الا خديتها رمانه مغمضه، من بعد داروا لها استئصال الرحم، فهمتي؟ والشي العذاب اللي عشت انا، وعشت مع 11 عام، 11 عام معاذ، وما بغيتش نحرمها، فهمتي؟ في الاخير بنيت الفيلا وبنيت كل شيء ودات كل شيء. معليش، الخير عند ربي ان شاء الله بحول الله. ومازال كتعيط لي: الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. انت الطيارة جات ودات لك كل شيء انت. لا لا لا، ما عندها ما دات، مادام الصحيحة لاباس وخدمتي، لا، ما عندها ما تدي. اش دات؟ دات غير وسخ الدنيا. لا، حيت كاين داك مول الطيارة قالك داتو الطياره، شنو ولا ما شتيش؟ هضر، ما بقاوش الطيارات ولاو الهليكوبترات. يا ودي، الله يعطيهم اللي بغاو يا السي معاذ، الله يعطيهم شنو ما بغاو. اخويا معاذ، انا الشي شنو الربح عندي هي انك درتي لي abonné، هذيك هي الربحه عندي. اه لا، شوف، ولا جيتي لميلانو جي عند خوك. وكنجي هنا الميلانو، عندنا، شوف، عندنا restaurant في ميلانو، كنجي راس العام يومين، كندير l'inventaire وكنرجع. وهاد المرة ما ترجعش، جي جلس عند خوك ومرحبا بك. سير الله يكبر بك يا معاذ. كاينين هنا الوالدين، جي مرحبا بك. سير الله يا معاذ. مرحبا. والله العظيم، والله والله ورحمة أمي وبابا في قبرهم، راه النور اللي فيك سبحان الله. الله يكبر بك، الله انت ما عارفش، انت ما عارفش قدرك، ما عارفش قدرك شنو هو عند الرجال الكبار، مش دوك البراش، دوك البراش هذوك ما نهضروش عليهم، كنهضر لك على الرجال الكبار الشلاغميه. قدر كبير عندنا. قولي علاش؟ واخا هما كيسبوك فهمتني، كيديروك دوك الاكراهات، اما انت ما شاء الله عليك، كدير الخير وخدام على راسك. الله يعاونك اخويا. الله يطول عمرك استاذي، الله يكبر بك. دابا هاد والله السيدة هادي نبقاو على تواصل السي حاج، صافي. الله ينور. تحياتي لك، تحياتي لك. الله يكبر بك السي معاذ، الله ينورك، صباح الخير. المهم معنا سعاد عندها 40 عام، هاد 40 عام. والله راني ما متيق، والله راني ما متيق، والله راني ما متيق. حسن ساكنة في العين الاماراتي. قول لي، سفيان الرحيمي مزوج؟ الخوت، سفيان الرحيمي مزوج؟ لكن باقي صغير، باقي صغير، باقي صغير، يخسر 40 عام مزوج. سفيان الرحيمي مزوج؟ لا، لا ما مزوج، ولكن باقي صغيور، باقي صغيور. المهم سعاد 40 عام، ساكنة في العين الاماراتي، ما باغا تزوج بشي ولد الناس ما بين 40 والفوق. نشوفوا هذا السيد هذا. تفضل، السلام عليكم. عليكم السلام، ça va؟ كي داير سيدي؟ بخير؟ لاباس عليك؟ الله يطول عمرك. قول لي، مهتم بهذه السيده؟ اخويا، هي عجباتني، مهتم بها تبارك الله. واخا، دير الكاميرا ديالك. ما بلاتي نركب. Attends، جالس في الصالون. قول يا خويا. ساعة في الصالون. الله يكرمك. قول لي، عندك الفيلا؟ اه، عندي الفيلا، كاينه فيلا في العين، في العين، في العين، في العين، الامارات، في العين. انت عندك في العين؟ اه، ديال العائله. فين؟ شنو بلاصه؟ في الخبيصي. كاين هاد الخبيصي انت؟ لا لا، انا في زاخر. واش هاد الخبيصي كاينه؟ اه، كاينه. هاكا، قول. عايش في الامارات، انا عايش في الامارات 10 سنوات. ولكن اكثر شيء الخبيزي كاينين بيوت شعبيه. كاينين فيلات. كاينين فيلات ولكن اغلبيتها بيوت شعبيه. حدا الجيمي مول، دخلي عندي. هبط اصاحبي ولا غادي نجي نسلخ طاسيلتك. هبط. انت علاش كتغوت؟ لاش انت علاش كتغوت؟ انت واش انت علاش كتغوت؟ السيدي راه مطلقه واكله السلخه العصا مع عند راجلها. انت من الاول داخل عوج. انت علاش كتغوت؟ لاش دير داك النضاضر بحال داك الهبيل اللي في السطح لا يضرب في المعاجن وبدا يغوت؟ انت ماك اصاحبي دير ضارب المعجون، ماك انت، ماك اصاحبي، ماك انت. ما فهمتش انا هادي، ده مالو هادي؟ بلاتي نطلعوا هذاك السيد، نعاود نطلعوه. هو شد لينا، ها هو قال لك اسمح لي، طفالي التليفون، انا نرجعوا لك. بلاتي، هذاك هو اللي بان لي مزيان. طلع اخويا. السلام عليكم، اسمح لي سيدي الفقيه، طفى لي انت فين التليفون. مشيتي؟ فين؟ فين مشيتي؟ طفى لي التليفون، دابا راه تشارجا عندي 5%. هاكا، قول اسمح لي يا سيدي الفقيه. قول لي، هاد السيدة انت قادر تعيشها مزيان ولا لا؟ العيش الكريم قادر نعيشها، غتكون عندها طوموبيلتها، ما غتكونش خدامه، غتعيش معززه مكرمه. باش نشري ليها فيلا ولا نشري ليها ما نقدرش. قول اش بالك اختي؟ والله هو ما شاء الله عليه، يعني كل شيء مزيان فيه، ولكن ما عرفتش والله، انا ما بغيتش مادام هو يعني شخص كيخدم خدمتين، يعني جوج خدمات، يعني ما بغيتش انا نكلف عليه، لان انا ولدي ما نقدرش نفرقو، ولدي خاصو يكمل دراسته والدراسة الجامعيه. يقدر يجي يعيش هنا ولدك، يقرا هنا، يكمل قرايته هنا. انا ما نقدرش كنت نفرق ولدي ابدا نهائيا. لا، يجي معاك، حيت بزاف ديال الاماراتيين والسعوديين تيجيو يقراو فرنسا. يعني الدراسة الجامعية اكيد مكلفه، فانا ما بغيتش نكلف عليك. دابا الراجل بغيتي يصرف عليك ويصرف على ولدك؟ طبعا اكيد، يعني ولدي شكون يصرف غير عليك انت، حيت مسؤول. لان شنو قلت انا قبيله؟ قلت للسي الفقيه باني انا يعني المسؤولة على ولدي في كل شيء، انا الاب والام، يعني هو الراجل في الشرع خص يكون مسؤول عليك غير انت، اما بس انا صافي ما بغيتش ندخل في المحاكم وندخل في هذه الاشياء، مادام انا قادرة نعيشه صافي، ما بغيتش انا ندخل في هذه المشاكل هذه، رغم انه شخص يعني عنده يعني مقتدر وغني، ولكن مادام هو يعني عارف بينه وبين الله يعني ان هذا الشيء لازم عليه، كان عليه هو من نفسه يصرف، انا ما بغيتش نمشي للمحاكم. Donc باه ما كيصرفش عليه؟ ابدا، انا اللي كنصرف. Donc نشوفوا حل فاش نهضروا في الخاص، نشوفوا حل لهذا الشيء هذا، واذا كان الا كتب لينا الله مرحبا، ما كتب ليناش الله يجيب لك ما احسن مني. يعني بحال شنو الحل؟ انا الصراحة ما عرفتش شنو نقول سي الفقيه، يعني شنو الحل؟ مثل شنو يعني؟ نشوفوا شحال تيكون. السيد واش بغيتي ولا ما بغيتيش؟ هو كشخص ما شاء الله عليه، يعني خلوق، رجل بمعنى الكلمة، يعني خدمتين، يعني انا لو ما كنتش في هذا الموقف يعني كنت قبلت بدون تردد. سمعيني سمعيني سمعيني، داك التفريشه بلا ما تفرشي، باغاه ما لا لا، ماشي كنفرش والله، يصاب بصح ماشي كنفرش، انا ما كنجاملش. عطيني جواب. لغة الخشب ما ديرهاش لي هنا، راه قال هذاك القرع ديال الرمداني. بلغه لا هو الخشب. من قال ان شاء الله لقاو لي لا، حل عندنا يعني ما هذا الشيء. شوفي، OK. لغة الخشب، لا لا لا، بغيتيه ما بغيتيه. انا ما بغيتش يعني نضغط عليه، وكنعتقد ما يقدرش لانه قال نلقاو حل، فانا ما بغيتش عاد نهضر في الحلول، فاهم عليا؟ بغيتيه يعني ما بغيتيش، اعطيني جواب. قلت لك كون نعم فيه، بس الشخص ما بغيتش نكلف عليه، أنا ما نقدرش نقول فيه شي حاجة ابدا، لان ما شاء الله عليه، يعني رجل بمعنى الكلمه. يعني ما بغيتيش؟ قلت لك يعني الظروف ديالي انا. ما بغاش تجاوبني. لغة الخشب، لغة الخشب عندك، عرفتي شنو هي؟ دارساها مزيان، فنانة في لغة الخشب. لا لا، مأدبة، ما اسمح لي. كتبغيش تجرح. يا خويا. اسمح لي. ما كتبغيش تجرح. اسمح لي. نتمنى لك اختي شي واحد يكون لاباس آمين. عليه، يكون الله يلاقيك مع اللي احسن منك. امين، شكرا، وحتى انت ان شاء الله تلقى محسن مني ان شاء اللهم الله يا رب. امين، الله يحفظك سيدي الفقيه، شكرا بزاف وتحياتي انا درت لك. لك abonné، نسالي معاه ونطلع. بارك الله فيك سيدي الفقيه، شكرا جزيلا، السلام عليكم. دابا شوفي، اعطيني المواصفات اللي باغا في هذا الراجل، اعطيني المواصفات. انا قلت لك يعني يكون شخص خلوق، انسان ما يكونش مبلي، مثقف، انيق في الهندام ديالو، يعني يكون نظيف ويكون مقتدر ماديا. يعني انا ماشي دابا الناس كيقولوا هبطه، انا ماشي طماعه، انا على ودي. شوفي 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 شوفي، سمعيني سمعيني، عمرك قريت les commentaires؟ commentaires ما عندكش حق تقريهم نهائيا. هضره معايا انا، سي les commentaires، قولي لي شنو هو اللي انت باغا في الراجل؟ واش ضروري خصو يكون عنده الفيلا؟ لا، ماشي ضروري يكون فيلا، دابا لكن انت يكون فيلا. قادر عليا انا وولدي، لان انا ولدي بالنسبة ليه الاب والام، ماشي مشكل الفيلا. قلت لك يكون يعني معيشني حياة كريمة ويقدر على ولدي، يقريه في الجامعه، لان انا ولدي ما نقدرش نفرط فيه نهائيا. دابا عاد سمعيني، عاد سمعيني سمعيني، بينا ملي سولتك قلت لك واش انت غتبعي راجلك، قلتي انا اه طبعا، ما عنديش مشكل. مشكل. الراجل طلع قال لك تجي انت لاوروبا، قلتي ليه لا ما نقدرش نمشي. لا، ما قلتش ليه لا. وشنو؟ هذه ماشي مشكل، ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. لا، انا قلت لك علاش لا، لانه هو شخص ما شاء الله عليه، الله يوفقه، يعني خدام جوج خدمات، ودابا اللي هو بوحده خدام جوج خدمات، صح ولا لا؟ يعني انا ولدي جامعه، يعني ما بغيتش نكلف عليه، فاهم عليا؟ يعني شنو خصو يكون لاباس عليه؟ طبعا، هادشي اللي بغيت انا، باش ولدي حتى هو يكمل قرايته، هادشي اللي مهم عندي انا، وتكون حياة كريمه، باش ما نكونش انا ناقصني شي حاجه، مادام انا يعني قادرة هنا نعيش راسي واهلي ما شاء الله ما مقصرينش معايا، بغيت نكون تما يعني باش ما نحسش بواحد الفرق، فاهم عليا؟ أها. ونشوفوا ان شاء الله، نقلبوا عليه، يا ربي تسخر، نمشيو شي واحد لاباس عليه، شي واحد لاباس عليه. بغيت اغنى واحد عندي في هذا ال live يكتب لي. مقتدر مادي، لان كلشي لاباس عليهم. بغيت اغنى واحد في هذا ال live يكتب لي نطلعو. ها تفضل. ما كاينش، علاش ما كاينش؟ والله يا سيدي لا كاينين، كاينين الناس تبارك الله لاباس عليهم، والله الا كاينين بالله. طلعني نتكلم معاه، ما لا جالس هنايا في الحكومة ولا ها؟ سير هضر مع خنوشيه، هضر مع الوزراء، هضر مع البرلمانيين. السيدة راه ما بغات والو، بغات عاد تزوج، شوية تطلع دير تهضر معاها. السيدة قالت لكم باغي انسان يكون يعني ميسر، لانه هي عندها ولدها كيقرا في الجامعة وعنده مصاريف كثيره، وهي تهي مصاريف كثيره، وهي ساكنة اصلا فيلا والكات كات والروينه الكحله، من حقها تطلب واحد الانسان تعيش معاه في نفس ال niveau، حيت نتوما عارفين ان الانسان تيكون عايش في واحد ال niveau عالي، صعيب عليه يرجع يعيش في واحد ال niveau اقل من هذاك ال niveau اللي كيعيش فيه، وهذا الشيء راه عادي، راه اي واحد تسولو غيقول لك نفس القضية. غيقول لك نفس القضية. ايوب اديتور، شكرا اخويا العزيز، الله يكبر بك خويا، تحية خويا ايوب. شكرا خويا ايوب، مهتم بها. يلا شكون اللي مهتم بها؟ اللي مهتم بها يكتب. اليكس، شكرا خويا اليكس. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها، نطلعو شي ولد الناس معقول. ها زيد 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 زيد. يلا اللي مهتم بها يكتب لي نطلعو. طبعا خاصك مغربي، من غير مغربي لا. مغربي. ها شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها يكون واحد طاقة اخنوش. اخنوش مهتم بها. واخا نشوفوا هذا السيد هذا، لا ما عندوش 40 عام، هذا 40 عام 40 عام 40 عام 40 عام. المهم راه دخلوا عندك الناس بزاف، شوفي راه ضروري غيكونوا الناس مهتمين. OK، شكرا لك الله يسر لك الامور ونتمنى لك شكرا التوفيق. لك بزاف وشكرا للمتابعين. وانا اسفه الا قلت شي حاجة عن غير قصد ولا شي حاجة. شكرا لكم. ما كاين مشكل، ما كاين مشكل. مرحبا على الراس والعين. تهلاي في راسك، تبارك الله عليك. سلامه. مع السلامه. حتى المرة الجاية ونشوفوا تاني، نشوفوا كي نديرو، نشوفوا كي نديرو لها تاني، نشوفوا كي نديرو ليها. ما كاين باس، ما كاين باس. علاش انسان يدير؟ ما كاين باس انسان ما يديرش. من حقها ومن حقها. واش واحد عايش، واش عباد الله، راكم شفتوا الفيلا اللي عايشه فيها قداش، والطوموبيل quatre quatre كي دايرة وعايشة مزيان، وراه من حقها صاحبي، راه من حقها، راه من حقها. الا مشينا نبقاو نهضروا في logique، راه من حقها، راه من حقها. باش نكونوا واضحين، واحد عايش ال haut niveau في المعيشة، وانت اللي راجل، كنهضر مع الرجال، انا كنهضر مع راجل، انت راجل عايش مزيان، عايش بخير، غتبغي تعاود ترجع تعيش لتحت؟ ما غتبغيش. راه هذه طبيعة في الانسان. راه اللي نكر هذا الامر اما كذاب او مجنون، اما كذاب او مجنون. انت كتعيش في ال haut niveau في الحياة، وكتاكل مزيان، كتلبس مزيان، كتشرب مزيان، كتسافر مزيان، عندك طوموبيل واعرة، واش غتبغي ترجع تعاود لتحت؟ ما تبغيش. واش شارفه؟ الا كانت شارفه اعطيها الثقة. راه المصيبة تقول دابا شارفه ومن بعد نلقاك داير عندها تقول لها وفينا الميمه عجبتيني. هذا هو المشكل. راكون عا كتوقروا الشارفات، حتى الشارفات ما قلتوهمش، حتى الشارفات ما قلتوهمش، ما قلتو حتى حاجة نتوما، لا الاخضر لا اليابس. او عندها الحق صاحبي، باش نكون واضحين، شنو نبقاوش نكذبوا على ريوسنا، ما نكذبوش على ريوسنا. ندير واحد الهدف صغيور، ندير واحد الهدف صغيور. نديرو هذا الهدف صغيور. 10 د الحوتات. شكون اللي غيفتتح الحوته الاولى ندخل عنده ندير ليه abonner. شكون اللي غيفتتح الحوته الاولى؟ شكون اللي غيفتتح الحوته الاولى ندخلو نديرو ليه اضافه. شكون هو الاول ندخل عنده نتابونا عنده والجمهور يدخل عنده. شكون من الحوته الاولى؟ ضيفوه ليا، نتسناو باش ندخلو عنده كاملين. musique خويا، musique، تحية ال musique، احلى musique في العالم. دخلوا عند musique ديروا لي abonner، برافو عليكم، ضيفوه ليا. شكون من الحوته الثانية ندخلوا عنده؟ شكون من الحوته الثانية ندخلوا عنده؟ شكون من الحوته الثانية؟ ويلي ويلي كريم، خويا كريم، ضيفوا لي با كريم، ضيفوا لي با كريم.